ساهد اسم علم مذكر عربي معناه الارق او الذي لا ياتيه النوم او الذي قل نومه عشقا من السهاد وهو الارق مؤنثه ساهده وهذا المعنى مكتوب بشكل كامل في وصف هذا الفيديو ولتبحث عن اسمك اكتبه في التعليقات وساضع لك الرابط ان شاء الله او ابحث عنه في قوائم التشغيل حسب الحرف ولا تنسى الاشتراك في القناه وتفعيل زر التنبيهات او الجرس ليصلك تنبيه عند نشر اي تصميم جديد